السلام عليكم mes amis، معكم هشام طروادي. شكون فينا اللي ما يحلمش بهذاك النهار اللي تغير فيه حياته؟ النهار اللي يتلاقى مرا يشارك معاها حياته، يباركوا لك صحابك، يجيبوا لك les cadeaux. هو نهار الزواج. الغروب الزواج ساهل، خاتم، روح l'église و c'est bon. حاجة بعدنا يلقلك بتوجد بزاف صوالح، يكون عندك بزاف دراهم. الو عمري كي سلمى، انا نوريك السيف ومجيش تختارني. راكي تعرفي عمري ماني لا خدام ولا ماني قاعد في خطوة. كنت بريد من شاط السهر الحمراء عند بلاصي. ما لهادي يا سيمانة الجاية ان شاء الله. نجي رجي حبة عمري وحاولت راجل. مين تروح تخطب يقولك حنا ما نطلبوا والو، l'essentiel لهنا تا تفرح. وجبت لك الليسته، عطوها لك ب60 مليون، سبت تشري ماروتي، بنتي تسكن وحدها F4 في ال rez-de-chaussée، بنتي خاطيها الابي، خاطيها ديبيس، ديرها campus، بنتي تبغي تحوس تفواياجي، جيب لها كيريكو، جيب لها قسنطينيه، جيب لها باغير. voilà صار ما نتزوجش بطل. كاين اللي حاسب بو الزواج ساهل، غير واه وتزوج. ديك بكري كانت اللي ماشي قاري يتزوج، اللي قاري يتزوج، اللي خدام يتزوج، اللي مش خدام يتزوج. دروكا صعيبة بزاف تتزوج. كاين واحد العباد يروحوا للعرس غير باش يشوفوا كاش défaut ولا كاش حاجة، ولا ما لقاوش كاش défaut يعطوك missile. ف la fin تاع هاد الفيديو لا عجبك الكلام partager ودير j'aime وما تنساش. سلام. ازاي انت حيوان قوي كده؟ ازاي انت حمار قوي كده؟ ازاي انت مجنون قوي كده؟